وقف لشوف. لك شو عم تطلع بالثالث لك وليد؟ على ايديك رح وصل للعاشر انا. فوت اشوف، اغلى اشوف، فوت. اخ مرحبا شبيبة. سلام بالمعلم. حيو يا ميت اهلا وسهلا. صح معلم. عود شو جابك لهون المرة؟ والله اخي الصغير. الله لا يوفقه. لا يا سعيد لا تغلط، المرة انا المسؤول. مو عنه عم بحكي. لكان عن مين؟ عن ابي؟ كمان الله لا يوفقه، بس مو ابوك. لكان مين؟ عن الصغير. انا صغير؟ قلت لك الصغير ما دخله، انا المسؤول. مو عن هذا الصغير، عن هداك الصغير. انا صغير؟ اللي اخذ ال100 ورقة مشان يسحب يا نصيب وما سحب النمرة. اكيد لو سحبها كانت ربحانة، وكنت هلا عم بتبهنك ما كنت هون. مشان شو جايبينك هلا؟ الله لا يوفقه. الصغير؟ لا، شريكه لابن حماية حسان، الله لا يوفقه، معه نسخة من مفتاح المشغل، فضل بضاعة كلها ب600,000 ليرة البضاعة، ما خلى منها الوتكة، الله لا يوفقه. كان لازم تحسبوا الحساب وتغيروا لفل قبل ما تقول الله لا يوفقه. مو عنه عم قول. لكان عمي حسان النصاب هالمرة، الله لا يوفقه. إذا كان حسان نصاب كان ما لازم يتورط هالورطة. لك مو حسان، سبيع هالمرة. مين سبيع؟ اللي سرق جرة الذهب، لو تقاسمناها هلا كنا مليونيرية وعم نتبهنك، الله لا يوفقه. أي واحد بيضعف قدام الذهب، كنت لازم تراقبه قبل ما تقول الله لا يوفقه. لك مو عنه عم قول، عن سرور، الله لا يوفقه. لك مين سرور؟ لا تضوج ولا، مو عن سرور عم بحكي. لك سرعتونا انت وياه، اسكت بقى. خراس ولا؟ امرك معلم. اغري سميح، قوم اجلي، ما اريدك.